البداية هذه دائما الواحد يمكن أصعب شيء إن الواحد يتكلم عن نفسه، لأنه طريقة بنت أو شاب في ذاك الوقت تخلص من مرحلة الثانوي تختار تخصص وتكمل. كان تأثير والدي علي جدا كبير، وهذا كان يعني يمكن ثقة من واحد من المسؤولين لما عرض علي المجال، وقلت له إني أنا بعيدة، يعني أقول مين اللي ياخذ ماجستير ثاني أو ماجستير ثالث؟ والله كنت أعتبره مجنون. إنه فعلا مستوى الحماية للفئات اللي نسميها الفئات الأكثر حاجة للحماية في المملكة، من أطفال، من الأشخاص ذوي الإعاقة، من كبار السن أو غيره.